الله الاخوان، ها كنا قلنا لكم 20، راه عاودنا في الحساب راه 24 راس هنايا كاملة مليحة وكامله مزرده. الاخوان اللي بغى يكسب الاخوان العيد 2025 ان شاء الله راه مرحبا بجميع الاخوان. المليح تبارك الله العظيم. وديما المليح السي عادل. تبارك الله زينك. بغاو شوية صغيرة جبنا لهم البركة السي عادل. اللهم بارك تبارك الله. ها بغاو زوينة وصغيره جبنا لهم البركة. اللهم بارك تبارك الله. زوينة زوين بزاف تبارك الله، كاملة زينة وكامله مليحة، والثمن كما قلت العالمي زوين وليدي، ثمن مزيان. اللهم بارك تبارك الله. الاخوان نعم رزاق الله، انا معطيه لها 65. معطياك 65. حنا كنقولوا 67. الثمن الاخوان هنايا راه معطيه 65000 اللي هي 3200 350 درهم. 3250 درهم اللي عاطين، والثمن البيع الاخوان 3350 درهم. شوية على الخير شوية ولدي شوية. اللهم بارك الاخوان. 24 راس كاملة زينة وكامله مليحة، واللي بغاها راه مرحبا، اللي بغاها شي واحد من المتابعين راه مرحبا، اللي بغى منا واحد، اللي بغى منا جوج، اللي بغاها كاملة راه مرحبا. حنا راه كن هو الثمن ديال الفرنه شوية يزيد، هذا حاجة باينة. ضروري الجملة راه باينة. اخوان الثمن ديال الجملة راه هو هذا اللي عاطين 65000، وثمن البيع 67. سمعتي عادل؟ des fois راه ممنوع. شنو واحد اللي فيه فرطاس ومليح تبارك الله. الفرطاس راه ماشي عيب. لا مليح، ها هو تبارك الله. هذا السي عادل. اللهم بارك تبارك الله. ها واللي ما بغاهش الاخوان راه يحيدوا ماشي مشكل. يحيدوا ما يحيدوش واحد. اللهم بارك تبارك الله، كاملة زينة وكامله مليحة. اللهم بارك. عز كاملة كاملة. ثمن الاخوان راه جد جد مناسب على السوق الاخوان. بحال هذه تبارك الله السوق راه دايرة 74000 76. اللهم بارك تبارك الله. الجمال اللهم بارك. جمال ديال غزاله دوز بالواحد، غزاله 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 دوز بالواحد، خليها دوز بالواحد. سير سير. شدوا لكم كاملة الاخوان باش اللي باغي يشري راه باش كيشري. رجع مشي تبارك الله، كاملة زينة وكامله مليحة، واللي بغى شي حاجة راه مرحبا بجميع الاخوان تبارك الله. اما القرن تبين لك الغم تبارك الله انها غتجبد من بعد تبارك الله. القرن اللهم بارك كاملة كاملة. والله يسر الاخوان، وخليو لكم نمره، واللي بغى شي حاجة يتصل بينا، ومرحبا بجميع الاخوان، وتحياتي لكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. خروف كيدير ضرب على الكتاب ديال الخروف غير ويجبد يسيب طهالو تبارك الله راه يولي حول. شو تبارك الله. الله يسر الاخوان وتحياتي لكم.